هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. لتغيير بطارية لابتوب لينوفو X13 اتبع الخطوات التالية. الأدوات المطلوبة. قبل البدء تأكد من توفر الأدوات اللازمة مثل مفك براغي عادة من نوع فيليبس وبطارية جديدة متوافقة مع لينوفو X13. تشخيص البطارية. قبل الشروع في تغيير البطارية من المهم التأكد من أن المشكلة تتعلق بالبطارية. يمكن القيام بذلك عبر مراقبة أداء البطارية، فإذا كانت تفقد الشحن بسرعة أو لا تشحن على الإطلاق فهذا يعني أنك بحاجة لاستبدالها. استخدام برامج التشخيص المجانية المتاحة عبر الإنترنت حيث يمكن أن تساعدك في تحديد حالة البطارية. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل كابل الطاقة. هذه خطوة ضرورية لضمان سلامتك أثناء العمل. إزالة الغطاء السفلي. اقلب اللابتوب بحذر ثم استخدم مفك البراغي لإزالة البراغي التي تثبت الغطاء السفلي. احرص على الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن حتى لا تفقدها. فصل البطارية القديمة. بعد إزالة الغطاء ستلاحظ البطارية. ابحث عن موصل البطارية وقم بفصله بلطف. ثم أزل البطارية من مكانها. تركيب البطارية الجديدة. ضع البطارية الجديدة في مكانها الصحيح ثم قم بتوصيل الموصل مرة أخرى. تأكد من أن الاتصال محكم. إعادة تركيب الغطاء السفلي. بعد التأكد من أن البطارية الجديدة مثبتة بشكل صحيح أعد تركيب الغطاء السفلي وثبت البراغي بإحكام. اختبار البطارية. بعد الانتهاء من كل شيء اقلب اللابتوب مرة أخرى وقم بتوصيله بالكهرباء ثم قم بتشغيله. تحقق من أن البطارية تعمل بشكل جيد وأن الجهاز يشحن كما ينبغي. خدمة الاستلام من المنزل. إذا واجهت أي صعوبة أثناء العملية يمكنك الاستعانة بخدماتنا. نحن نقدم خدمة استلام الأجهزة من المنزل حيث نقوم بتشخيص المشكلة وإبلاغك بتقدير التكلفة قبل الشروع في أي إصلاح. تقدير التكلفة. عادة ما تكون تكلفة البطارية الجديدة ورقم الخدمات المساعدة في متناول اليد. يمكنك التواصل معنا للحصول على تقدير دقيق ومناسب لميزانيتك. تذكر أن استبدال البطارية قد يبدو مهمة صعبة، ولكن مع هذه الخطوات الواضحة يمكنك القيام بذلك بسهولة. لا تتردد في طلب المساعدة إذا كنت بحاجة لذلك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.